في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدى. وصلنا إلى مصر الحبيبة، أرض الكنانة، مصر الجميلة اللي مشايخها حفظونا كتاب الله سبحانه وتعالى. وصولنا إلى مصر كان محطة ترانزيت وراحة لفريق العمل، ولكن استغلينا وجودنا في مصر لنسلط الضوء على بعض حفظة القرآن الكريم المتميزين. الطفل إبراهيم أدهم من مصر، عمره 7 سنوات، من منطقة فقيرة وبسيطة، المعيشة فيها صعبة حقيقة في مصر. اسم المنطقة المرج. إخواني معي من فريق العمل من مصر يقولون يا فهد جبتنا هالمنطقة هذه إحنا المصريين ما شفناها. هذا الولد تبارك الرحمن حفظ القرآن الكريم كاملا ولم يبقى له إلا البقرة وآل عمران حتى يحفظ القرآن. حفظ القرآن عن طريق سماع الأشرطة، تبارك الرحمن. الآن ما شاء الله كم تحفظ من القرآن يا إبراهيم؟ لحد سورة النساء. ما شاء الله ما شاء الله. كيف اكتشفت هذه الموهبة؟ كيف اكتشفت أن ابنك بعمر صغير أعتقد 2.5 سنين أنه يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى؟ والله حضرتك كنا بنصلي المغرب، يعني جهر، فأنا ووالدته كده، فكان هو بيلعب ورا مننا احنا وبنصلي. بعد ما فرغنا من الصلاة بس أمه لاحظت إنه بيقرأ قرآن. وأنا سمعتهم بقى بيقرأوا في سورة الإخلاص. نعم. فروحت سمعتها منهم بعد ما خلصوا صلاة، لأني أبي بقول بسم الله الرحمن الرحيم وبقرأ في سورة الإخلاص. مجرد إن أسمعها إحنا وبنصلي. نعم. فبتقول لي السيدة إبراهيم حفظ سورة الإخلاص. قال لي مين اللي حفظها لك يا إبراهيم؟ قلت له أنا سمعتها منكم ورحت حفظتها. فعشان كده أبي قال لأمي اهتم بيه وقرأي القرآن وكده لحد ما. فعلى طول كل يوم تحفظوا سورتين 3. نعم. من 3 سنين كان خلص 7 أجزاء. ما شاء الله. ففي شيخ هناك قال لي لا ده أحكامه ضايعة خالص. نعم. فطبعا زي ما تقول جاتني حالة إحباط. في المكان اللي احنا ساكنين فيه ما كانش فيه محفظين. نعم. وحاولت بقدر الإمكان أجيب له محفظ ما عرفتش. حالته المادية ساءت. طيب أبي شيخ لابني حفظ القرآن، لو أي واحد منا، لو أي واحد من الشباب ولا واحد منكم الآن شاهدنا تحوش حالة من الإحباط واليأس إنه خلاص دام إني ما لقيت شيخ خلاص ابني لا يحفظ القرآن، أنا عملت كل اللي علي. لا، أبو إبراهيم راح ابتكر شيء آخر، قال لا أنا ما أقدر أجيب شيخ، على الأقل عن طريق الموبايل أسمع المشايخ في إذنه ويبدأ يحفظ عليهم، لأنهم قراء متقنين، يحفظ عليهم القرآن ويستمر معاه حتى يعني ينتهي من كتاب الله سبحانه وتعالى. لأنني لا أؤيد أن يحفظ أي شخص القرآن بدون شيخ متقن، لكن تفاجأت أن إبراهيم هذا الطفل يحفظ القرآن بدون شيخ. فجلست مع والده، تبين لي أن والده لا يستطيع أن يتحمل تكاليف الشيخ المتقن. اتفقت أنا وفريق عمل مسافر مع القرآن مع والده بإذن الله تعالى أن نتكفل بتحفيظ القرآن الكريم كاملا عن طريق شيخ متقن.
باليوم الواحد ما هي الكمية اللي يحفظها؟ والله في اليوم الواحد يعني زي ما تقول حسب ما تهيأ له الجو، على حسب الظروف. حسب الظروف. طيب. لو هو الجو تقريبا يعني تقريبا يعني ممكن صورة في اليوم، يعني أنا على ما أذكر حفظ سورة الأحزاب في 5 ساعات. ما شاء الله تبارك الرحمن. الحمد لله. سورة الأحزاب كاملة. بسم الله ما شاء الله، يعني هو ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا للتنويه لما نتكلم عن سورة الأحزاب، هو الإنسان إذا أراد أن يحفظها أقل شيء يحتاج 4 أيام أو 5 أيام حتى يحفظها. طيب باليوم كم يراجع إبراهيم؟ اليوم ممكن 4 أجزاء 5 أجزاء يراجع حسب. ما شاء الله. بس أيام المدرسة يعتبر ما فيش. طريقة المراجعة إيش؟ على السماعات والتليفون. العجيب في قصة الطفل إبراهيم أن والده حبب إليه حفظ القرآن، استخدم معاه جميع الأساليب اللي تحفزه وتشجعه أنه يحفظ القرآن. شوفوا معي شلون والده شجعه لحفظ القرآن. أنت بدأت معاه الآن، يعني أول خطوة للتشجيع عملتها ليه؟ إن عملت له المرجيحة المتواضعة هذه البسيطة. طبعا احنا قاعد نتكلم عن مرجيحة أعزائي المشاهدين، مرجيحة يعني أبسط مما تتخيلون. كان سعد بيفسحني ويراكبني على الدراجة اللي هي العجلة. هو طبعا غير المرجيحة غير الدراجة تحطها على كتفك. بحطه على كتفه. وين تودي لما تحطها على كتفك؟ لما يكون رايح المدرسة، لما يكونوا خارجين فسحهم. احنا رايحين المدرسة يروح يشيلني على كتفه وامسك التليفون واروح اقول معاه وهو يمشي بيا لحد ما نوصل الدقيقة وانزل. ما بخلوش يمشي عينه تلتفت لأي حاجة في الشارع، عن عيل بيلعب، عن عيل بيشتم عيل أو ألفاظ خارجة، لا. فأنا بلهيه عن ده كله، بخليه يركز في القرآن، بيحفظ قرآن. ما بخلوش ينتبه لأي حاجة مخلة في الشارع. ما شاء الله. إبراهيم، أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون أكتافك هذه تشهد لك يوم القيامة أنك أنت عن طريقها حفظت ابنك كتاب الله سبحانه وتعالى. على الكتف وفي الدراجة والمرجيحة، كل هذه الوسائل اخترعوها الأب والأم حتى يشجعوا هذا الطفل. بالنهاية هو طفل بدأ وعمره 2.5 سنين بحفظ القرآن، والآن عمره 7 سنوات يريد أن يلعب ويتفسح. ليش هذا كله؟ يعني أنا أعتقد في تعب عليك. ليش استخدمت كل هذه الوسائل انك انت تحفظها؟ اولا يعني الحاجتين. الحاجه الاولانيه ان يعني اللي حفظ القران له يلبسه الله تاج الوقار يوم القيامه، اقل يقوتا فيه بالدنيا ومن عليها، اقل يقوتا فيه. ثاني حاجه في حديث عن الرسول عليه الصلاه والسلام لا ينقطع عمل ابن ادم الا من 3. نعم. من ضمنهم ولد صالح يدعو له. الله أكبر. فانا اتمنيت يعني من الدنيا وكل امل في الدنيا ان يبقى اسيب ورايا ذريه تدعي لي مش تدعي علي. ما شاء الله تبارك الرحمن. ايه رايك اختبرك في القران؟ جاهز ولا نص ونص؟ جاهز. جاهز ان شاء الله. ان شاء الله. يلا اختبرك في القران. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. أكمل. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وسيق الذين
اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. كثير من الناس يعني يقول لي فهد أنت لما تروح لأن هذه المناطق فقيرة لأنهم يعني هم فقراء فما عندهم شيء يحفظون القرآن. أنا أقول لك بالعكس، اليوم لأن إذا هم فقراء الأب يتعب والأم تتعب ولا يرجعون إلا متأخر إلى البيت ولا يستطيعون أن يحفظون أبنائهم القرآن، بل هم صعب عليهم تحفيظ أبنائهم القرآن، وإحنا كل شيء متوفر عندنا ونهمل أبنائنا ولا نحفظهم كتاب الله سبحانه وتعالى، لأننا لا نعلم أن السعادة الحقيقية والبركة في الدنيا والآخرة هي كتاب الله سبحانه وتعالى. سألت الطفل إبراهيم شنو حلمك وشنو طموحك؟ قال والله أنا حلمي أبي لابتوب أحفظ عليه القرآن الكريم. سبحان الله، حتى أحلامه متعلقة بحفظ القرآن. والله يا ريت يا إبراهيم تكون قدوة لأولادنا. بدأت رحلته مع القرآن وعمره 4 سنوات. تبارك الرحمن انتهى من حفظ القرآن الكريم كاملا بعد 3 سنوات. الأغرب من ذلك أنه بدأ يحفظ القرآن وعمره 13 عاما بإجازة من الأزهر. فعلا إنه حافظ من الطراز الخاص، إنه الشيخ أحمد سمير. أطوي به دربي البعيد والخير في قلبي يزيد في حضرة الذكر الحميد والروح طابت في لقاه. في محافظة البحيرة منطقة كفر الدوار، يعني نعيش أجواء جميلة ورائعة في هذه المنطقة مع فريق العمل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم في رحلتنا، رحلة مسافر مع القرآن. الشيخ أحمد كيف حالك؟ بارك الله فيكم. طيب إن شاء الله. الله يبارك فيك. أموركم طيبة؟ الله يبارك فيك. شيخ أحمد 4 سنوات بداية في حفظ القرآن تكون صعبة على الطفل، يعني من وجهك أن تحفظ القرآن وأنت عمرك 4 سنوات شيخ أحمد؟ هذا يعني نتيجة طبيعية لأسرة أنت نشأت فيها نعم. تحب القرآن الكريم، لأن الطالب أو الطفل نعم. دائما يتأثر بمن حوله. نعم صحيح. دائما تجد الطفل عنده 5 سنوات ويجلس يسمع أغنية أو نعم. يذكر لك اسم لاعب من لاعبي الكرة. نعم صحيح. ما ذلك إلا لأنه تأثر بمن حوله. بدأت على الشيخ عبد الجواد. نعم. لكن انتقلت، حفظت عنده 10 أجزاء. نعم. لكن لضيق وقته انتقلت لشيخي الشيخ محمد عامر. نعم. وكان يحفظ طالبين فقط. نعم. إذا انتهى الطالبان من حمل القرآن الكريم نعم. انتقل إلى غيرهما. نعم. لا يأخذ أكثر من طالبين. نعم. الشيخ محمد عامر كان لما رحنا له علشان يحفظ الشيخ أحمد كان له 4 شروط. أول شرط ليه أن لي ثواب الأبوة وهو له ثواب التحفيظ. تاني شرط قال أترك الدنيا خلف ظهرك وهيا بنا لنحفظ الشيخ أحمد القرآن. ثالث شرط إنه لابد يجي حافظ للكمية اللي هو بيديها له. رابع شرط إنه لو جه حافظ مش حافظ أكتر من 3 مرات ما يجيلوش تاني. هو كان حريص على إنه ياخد ثواب حفظ القرآن، لم يحصل على أي مقابل مادي نهائيا. كان شديدا للغاية. نعم. لكنها شدة في موضعها. نعم. شدة في موضعها فعلا.
نعم. فكان يعني أذكر أنني ذهبت إليه في الساعة 6 مساء. ذهبت إليه في الساعة 6:05، وكان المقرر أن أذهب إليه في الساعة 6، فقال لي تأخرت عن موعدك فانصرف. الله. حقيقة الشيخ أحمد طبعا شارك يعني تقريبا أكثر من 70 مسابقة، صحيح شيخ أحمد؟ نعم كثير تقريبا. أنا حصلت المركز الأول على العالم الإسلامي في المسابقة القرآنية. نعم. في مسابقة القرآن وتفسيره. نعم. في سنة عام 2010 تقريبا. فين كانت هذه شيخ؟ في مصر هنا. نعم. وحصلت الثاني على العالم الإسلامي في مسابقة القراءات العشر بالكويت. نعم. عام 2007. شرفتنا والله يا شيخ أحمد. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. وحصلت على المركز الثالث على العالم عام 97 و900 وألف في مكة المكرمة. ما شاء الله تبارك الرحمن. وحصلت بفضل الله على المركز الأول على الجمهورية منذ عام 1994 لأن عام 2004. نعم. في مسابقة تنظمها المعاهد الأزهرية على مستوى الجمهورية. كان لما الشيخ أحمد يحصل على المركز الثاني كان بيصاب بحزن رهيب. كان المركز الثاني بالنسبة له هو الرسوب الكامل. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. صنني من كل كرب. صنني من كل كرب. كم عمرك بدأت بإمامة الناس؟ والله كانت الإمامة دي لها قصة يعني. نعم. بس صغير سن كنت. بدأ الشيخ أحمد بإمامة الناس وعمره 9 سنوات. سمعوا شنو يقول عن أول صلاة صلاها وهو يئم بالناس. ذات يوم كنت أصلي التراويح خلف فضيلة الشيخ كمال فتح الله. نعم. فبعد أن انتهى من أول 4 ركعات همس في أذني قائلا سأنصرف الآن لأمور فاجأتني. نعم. وأكمل أنت بعدي دون أن يخبرني. هو انتهى من كم ركعة؟ 4 ركعات. نعم. وبقي 4. وكان قد انتهى من سورة الأنفال. نعم. فكنت وقتها لم أتعلم بداية الربع ونهايته. نعم. كنت في 9 من عمري. نعم. فالمفترض أن هم يصلون الركعة بربع. نعم. فحصلت الركعتين لأنهم يصلون بربعين فقط. نعم. فبسبب عدم علمي بالإرباع فصليت الركعتين ب5 أرباع يعني. ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني ايش حصل في المصلين ما شاء الله؟ لا اشتكوا من الإطالة ثم بعدها انتقلت إلى علم القراءات. متى بدأت؟ كم كان عمرك شيخنا تقريبا؟ بدأت علم القراءات وعمري 10 سنوات على يد فضيلة الشيخ كمال فتح الله. نعم. ثم توجهت إلى مشايخ كثر منهم الشيخ محمد عبد الحميد عبد الله وعبد الله. نعم. في الإسكندرية. نعم. وهو أعلى القراء إسنادا إلى وقتنا هذا في وقتنا هذا يعني. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن
الله هو السميع البصير. بارك الله فيك، بارك الله فيك يا شيخنا. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدوح. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدوح. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.